السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفيديو ده إن شاء الله يا جماعة بتكلم فيه، بصوا يعني أبسط حاجة وأقل حاجة ممكن تعملها للحمام في درجة حرارة زي كده. يعني هتبقى حاجة معلومة سريعة كده يا جماعة. نحاول نخلي بالنا الفترة دي الحمام ودرجة الحرارة صعبة جدا. احنا واصلة عندنا في الصعيد هنا 44 درجة. حبايبنا في العراق دايما بيكتبوا لنا الحرارة عندهم 55 وبتوصل ل 60. الله يكون في عونكم يا رب. زي ما شفتوا يا جماعه، يعني اقل حاجه انت تعملها هات طشت ميه كده وحطوا الحمام للبط للوز يستحمى. اما بالنسبه للفراخ زي ما قلنا او الرومي، انا امبارح جبت جركن ميه، اهو جركن الميه ده كنت مليان ميه وبغطس فيه بديك الرومي كله كده، واديتهم خفض حراره. ارخص حاجه ممكن تلاقيها في الصيدليه بصوا يا جماعه الريفو ده رخيص جدا جدا، او اي نوع باراسيتامول متوفر عندك. بس المهم طشت الميه ده او طبق الميه ده بصراحه افضل حاجه، يعني يمكن اهم من خفض الحراره. دون الحاجات دي يا جماعه بسرعه هتستفادوا، يعني انقذوا طيوركم وارحموهم يرحمكم الله.